أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، رجعنا لكم في فقرة جديدة من فقرات برنامج روشيتا ضمن سلسلة داء ودواء. ما من داء إلا سبحان الله وتعالى وضع له الدواء. والنهاردة بنتكلم عن مشكلة السعال لدى الأطفال والكبار. لما نتكلم عن مشكلة السعال لدى الكبار ولدى الأطفال بنتكلم عن معاناة نفسية بيعانيها الطفل الرضيع، الكهل، الستات، البنات، الكبار، المتزوجين، العزاب. مشكلة السعال مشكلة بتضايق النفس، مشكلة مرهقة لعضلات القلب، مشكلة بتجلجك من النوم، وخاصة أوقات الفجر. بتحس إن أوقات الفجر بالذات بتحس إن هي بتزداد الكحة وقت ما هي بتطلع في الحنجرة، وتكون معاناة شديدة وإرهاق جسمي، إرهاق وتعب. النهاردة بنقول لك مع بنتاماكس وداعا للكحة. تابعونا بعد الفاصل نعرف قصة داء ودواء. أهلا لكم أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية في برنامج روشيتا ضمن فقرة داء ودواء. زي ما قلنا إن ما من داء إلا سبحان الله وتعالى بيجعل أو بيسخر الله العلماء في وضع دواء. النهاردة بنتكلم عن بنتاماكس. بنتاماكس الدواء السحري الطبيعي 100%، له سداسية مكونات. يوم يتكلم عن سداسية مكونات، أول مكون تيليو. التيليو ده احنا عارفينه متميز جدا وخواصه الفائقة على يعني إزالة الكحة. كمان عندنا الشمر، يبقى تيليو وشمر وجوافة وزعتر وكافور. تيليو وشمر وزعتر وجوافة وكافور أو أوراق الجوافة، هو ده المكون الخماسي، المكون الخماسي أو السداسي الطبيعي اللي بيقضي على السعال، سواء كان سعال مصاحب لبلغم أو سعال عادي. مشكلة السعال لدى الأطفال والكبار مشكلة خطيرة وبطرق. النهاردة معانا بنتاماكس. بنتاماكس آمن للأطفال من فوق 6 أشهر. باخد معلقة صغيرة 3 مرات يوميا إلى 4 مرات أو تبع إرشاد الطبيب أو الصيدلي. بالنسبة للكبار باخد من 3 إلى 4 معالق كبار. بنتاماكس متميز جدا، طبيعي 100%، آمن للحوامل والمرضعات، بس بيكون في استشارة الطبيب لو أنا مرضعة أو حامل. ان بنقول استشير الطبيب. والقاعده الاساسيه بنتاماكس هو المفعول السحري الذهبي ضمن برنامج روشيتا على قناه شمس العالم الذهبيه وداعا للكحه للاطفال فوق 6 اشهر وللكبار. مع بنتاماكس المكونات الخماسيه والسداسيه الطبيعيه تاليو وشمر وجوافه وكافور وزعتر هي مكونات اساسيه في القضاء على الكحه. تابعونا باستمرار على قناه شمس العالم الذهبيه في فقره برنامج روشيتا داء ودواء. تابعونا.